بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خنزة القدر، مرحبا بكم. سنة سعيده، حيت هي في البداية ديالها ديما نقولوا سنة سعيده، حتى تدوز واحد الشهر ونقولوا سنة سعيدة سنة سعيدة سنة سعيده، والله يجعله عام مبارك مسعود. اليوم اخترت بان عندي واحد العدد ديال الملفات، عدد ديال الجرائم اللي مازال غنشوفهم، لا طول الله العمر من القدام نشوفهم، ولكن بعض المرات تنغير شي شويه، تندير واحد الجريمة مختلفة عن الجرائم العاديين اللي هما القتل، الضرب، كذا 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 كذا. واليوم خديت واحد ثلاثة ديال الجرائم، الا غادي نقد نقول جرائم، هما ماشي جرائم، هما كما تنقولوا جريمة الصدفه، غير تساطح معها بنادم تلقى راسو مجرم. ما كانش في نيته باش يقترف واحد الجريمه، ما كانش في نيته باش يقتل، ما كانش في نيته تماما باش يسيء الغير، حتى تلقى راسو مورط 100% مورط. عليها انا سميت هاد الحلقات هادو، كنت غنسميها القتل الخطا، ولكن دوزتها للدارجه وكتبت ضربه خطا. هاد ضربه خطا كما تنقولوا حنايا العامة، ماشي السوقيه، الناس العامة جات فيها ضربه خطا، بحال شي واحد هاد شي خشبه على راسو، ظهرو على شي مدريه، شي خشبه كبيرة وغادي بها طويلة، ودار هو يضرب واحد، طف ضربو لهنايا، هو دور الخشبة وضربو من اللور، ما شافوش، ضربه خطا، وللاسف معاقب عليها. ومن ضربات الخطا اللي شفت انا في حياتي هما هاد ثلاثة ديال الضربات اللي غنقول لكم دابا، ثلاثة ديال القضايا فيهم ثلاثة ضربات خطا اللي داو لهم الحبس. واحد ثلاثة الشبان جاو من الخارج، طلبه جاو من الخارج، تيقراو في الخارج، الدراري واصلين واحد المستوى دراسي عالي، لانه بثلاثة كل واحد تخرج مهندس في شعبه خاصة به، وجاو للمغرب وكان الصيف، وهما من عائلة ميسوره، الناس لاباس عليهم. الحي ديالهم جا في واحد الحي اللي فيه واحد مجمع ديال الفيلات، ذاك المجمع ديال الفيلات جا شوية في ضاحيه المدينه، خارج شوية على المدينة لداخل، بحال نقولوا حي السويسي، زنقه الاميرات، كذا كذا، شوية تيكونوا خارجين شوية، ماشي في الضاحية ولكن في l'entourage ديال المدينة. هذوك الدراري جاو ثلاثه، كان معاهم واحد من دوك الثلاثة، واحد مبلي بالشراب للاسف، كان دري سكير تيشرب، ما تيخليش شي فرصة تيشرب، مع انه كان ناجح في الدراسة ديالو، ناجح، ولكن باقي شادو داك الطيش ديال الشباب. في واحد الليلة كما قلنا تجمعوا ثلاثه، كانوا جاو للمغرب في الصيف، وجمعوا ثلاثة كما عادتهم ديما تجمعوا ثلاثه. وهذاك الولد اللي هضرت لك عليهم جاب معاه واحد القرعة ديال الخمر، واحد القرعة ديال الويسكي، جابها معاه من برا، وقالوا فين غنجلسوا دابا الصيف؟ نخرجوا شوية هنا بجنب الديور ديالنا وكذا، كاين واحد الحيط قصير، واحد السور قصير شوية من بعد من الديور، قالوا تما نجلسوا. جوج منهم جلسوا فوق السور، وهو جلس على واحد تروطوار، واحد الطرف ديال الحجر كبير تما محطوط plat، جاتو الجلسة تما وجلس. اي هما بجوج هنايا، هو جالس تحت متكي على الحيط. تنمثل لكم الصورة كيفاش كانت. بداو تيشربوا، واحد من دوك الجوج فوقانيين هو اللي تيكب لهم، تيشربوا، تيكميو الكارو، تيكب لهم تيكب لهم تيكب لهم، ولكن هذاك اللي كان لتحت جالس، تنقول لكم لتحت باش نغير شويه، باش نفرزوا لكم كما تيقولوا، كان شارب قبل ما يجي مع عندهم. هما لا، بداو يشربوا الوقت اللي تجمعوا ثلاثه، هو كان جا شارب وجا من بعد القرعه. على اين بداو تيشربوا وتيضحكوا بعضياتهم، الذكريات ديالهم، هضرتهم، راه عرفوا الشباب. دايز واحد صاحبهم ساكن حداهم، دايز بواحد التراكتور ديال الحرث. هذا الولد هذا كان تيقرا معاهم، ولكن ما خرجش للخارج، بقى في المغرب، مع ان باه ميسور وباه فلاح كبير، وباه بغاة باش يبقى معاه في الفلاحة ديالو، قال لي ما تخرجش، ساعدوه الايمن كما تنقولوا. وداك الدري تبع الفلاحة ولا تقني في الفلاحه، تخرج تقني في الفلاحه، قرا ولا تقني في الفلاحة ولا خدام مع باه الفلاحة ديالو. وداك العشيه، ديك الليلة كان دايز بالتراكتور، هذيك الطريق مدوزاه قدامهم، تيعرفوه وتيعرفوه، وعيطوا عليه اه فلان، هو يوقف، هو ينزل. هذاك الدري اللي كان جالس لتحت قال لي اجي العروبي، اجيتي العروبي؟ قال لي اش من عروبي؟ قال لا ماك ماشي عروبي، انت بالتراكتور طاقية وكذا وكذا وكذا. بقى تيبسط معاه مجرد بسط. الاخر جا وقف حداه هنا تيقول لي انا عروبي، انا عروبي، تيضربوا على راسو انا عروبي. قلت له بارك اصاحبي وهدا علينا هذا. الاخر بغى ينوض، تيقول لك جلس والله ما تنوض، جلس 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 الله، انا عروبي، انا قول انا ماشي عروبي، وتيهبط عليه. هذاك الولد هذاك اللي هو دابا نعتوه عروبي صحيح، وهذاك الدري ضعيف. وبقى ديك اللعب ديال التصارى. اهدا صاحبي، حيت تيلوي يدو، جلس الله، اجلس اجلس، تيعنقو، جلس الله، جلس، كلهم تيضحكوا. بقى تيورك عليه، تيهبط عليه. واحد الوقت هذاك بقى تيكحب تيكحب، وقال لي بعد مني، ودار حط راسو على الحيط وبقى متكي على الحيط. هذاك الدري قال خلوني نمشي في حالتي، التراكتور راه نايض، ونمشي في حالتي. قال الله يهنيكم، الله يهنيكم، بسلامه. عاود ضربوا على راسو وطلع، مشى التراكتور، مشى في حالته. هذوك الاخوان بقاو جوج تيشربوا، ولكن من تيمدوا لهذاك الكاس ديالو، تيمدوا ليه، تيشوفوه تيشخر تيشخر هكا. قال لي الاخر هذا طاح KO، ça veut dire شرب بيو كما تيقولوا في السوقيه. قال لي واه طاح KO هذا صاحبي، ساهل هذا خينا هذا. قال لي خليه متكي، خليه متكي، خليه متكي. بقاو تيشربوا بجوج. الاخر بقى متكي على الحيط، داير هكا متكي على الحيط وتيتنفس، عنده واحد الضيق في التنفس. الاخرين ياخذوا بان الامر تيتعلق بالخمر، تيقول بانه شرب اكثر منهم، شرب ولعب ليه دابا وهذا وهذا، خلط ما خلط. هادو بقى تيشربوا بجوج، تكملوا وهبطوا، نزلوا سكرانين من الحيط وبقاو غاديين، تيقولوا انوض صاحبي، انوض انوض، قاعد دابا قاعد. خلاهم يزيدوا حتى ديورهم حداهم. لما كانوا غاديين ديورهم تلاقاو بخوه هذاك اللي خلاو جالس. خوه سولهم، قال لهم فين خليتو صاحبكم؟ قال لي راه هو اللي راه سكران KO، زاد فيه اليوم. قال لي فين؟ قال لي لهيه. هذاك بقى غادي، تلقى واحد صاحبو ثاني، قال لي يلاه نمشي نجيب واحد الخوادري، راه قال سكران اللي عاوتاني راه تيقلق الوالد وكذا، يلاه نمشيو نجيبوه. مشاو غادي يهزوه، لقاوه ما بقاش تيتنفس وما تيساعدهمش في الوقوف، وبعض المرات تيشهق شي شهقه وتيقطع، تيشهق وتيقطع. خوه خاف، قال ليه ناري خويا غيموت. قال لصاحبو سير جيب الطوموبيل ديالكم. صاحبو رجع تيجري دارهم، هز الطوموبيل وجا عنده، هما يهزوه في الطوموبيل بجوج، خوه السيد اللي قلت لكم، وداوه المستعجلات. في المستعجلات كان الليل وكانت الدنيا خاوية في المستعجلات، ما كاينش الناس بزاف، وكاينه واحد البنت متدربه بحال دوك البنات ديال الهلال الاحمر ولا كذا، تيجيو يتدربوا، غير متدربه هي اللي مقابله. هذيك المتدربه موصيه واحد، موصيها الطبيبه، تقول لها شوفي انا راني في واحد البيت خاص بالاطباء ترتاحوا فيه، تقول لها تجي شي واحد فيقيني، الا جات ambulance حاجة فيقيني. هذيك السيدة من جات قالت لهم والو، قال لها ودي راه سكران. داروا في واحد placard، حطوه في واحد الجهة تما. قالت لهم صافي دابا غير سيروا تهناو حتى تجي الطبيبه. مشاو هذوك ركبوا في الطوموبيل برا قدام الباب، بقاو جالسين. قال لي حنا اختي جالسين في واحد الطوموبيل هنا قدام الباب، هذاك جات الطبيبة عيطت لي. قالت لك واخا. هذيك البنت مسكينه ما عرفاش اش قالت مع راسها، قالت هو المهم راسك انا خليته يفيق ونفيق انا، الطبيبة تجي تقول لي علاش فيقتيني؟ نقول لها على هذا سكران، غتقول لي خليه ينعس. بنت دارت حسابها هكاك، ولا يمكن ديك الطبيبة تقول لي ما تفيقوني الا كانت شي حاجة عاد فيقوني، الله اعلم. خلاوه تما. واحد الوقت تعطلوا، دوزوا واحد الساعة ونص، خرج خوه جا عند ديك البنت، ديك نسميوها الممرضه. قال لها لا لا، درتي دابا مع الاخ؟ ما درتو لا سيروم لا هذه لا ديك، هضري مع الطبيبة تجي تشوفو باش نقول لنا شنو كاين عنده. قالت لها واخا. مشات عند الطبيبة ودقات عليها، وجات الطبيبة قالت لها واحد القضيه، اش فيها، راه قبيلة خليته باش يفيق وراه سكران وكذا وكذا. جات الطبيبة لقاتو ميت. الطبيبة قالت لها اش عطيتيه شي دواء هذا؟ قالت لها لا. درتي له شي حاجة؟ قالت لها ما قصتوش، انا جابو سكران كنت مخليته يفيق شوية باش تلقى كيفاش يهضر معاك. قالت لخوها جي انت فين لقيتو هذا؟ قال لها راه كان مع شي صحابو وكذا. قالت له خوك ميت هذا، راه ميت اسيدي، ميت وما غاديوش، عيطوا للبوليس. والله يعطيك الصحة، عطوني la carte ديالكم. انت خوه، la carte ديالك، الله يعطيك الصحة، انت اللي جبتيه، شوف la carte ديالك. كان واحد الشرطي تما من الهيئة الحضرية تيدير la sécurité ديال les urgences، عيطت عليه، جا داك البوليسي، قال لي اخويا la carte ديالك، عطاه ليه la carte ديال صاحبك، عطاهم ليه. اخ ديالك هذا؟ قال لي ايه. قال لي راه ميت. عيطوا الشرطه، جاو البوسعيد المكان، جاو الدراري ديال الشرطة القضائية اللي كانوا en permanence، جاو تما. اش كاين؟ هذا السيد ميت. خوك؟ ايه خويا. قلبوا السيد، لقاو عنده شي فلوس، هزوها، فلوس بسيطة عاديه، شي 80 فرنك. جبدوا ليه البسطام ديالو، خداو la carte ديالو، تبين بانه خوه نيت فعلا. قال لهم هاد الولد شنو عنده؟ قال لي ودي هذا خويا، وهاد القصة بانه تيقرا في الخارج وما مخرج ولا ingénieur العام الاخر عنده، وعنده ثلاثة صحاب، جوج صحابو اخرين هما تيقراو معاه وتيجيو كل عام، وجاو هذا العام. وراه انايا كنت غادي حدا الدار ديالنا ولقيت صحابو بجوج سكرانين وغاديين بجوج، وقلت لهم فين خويا؟ قالوا لي راه ليه راه سكران. وعيطت على صاحبي هذا اللي بجنبي ومشينا نشوفوه، ولقيته في واحد الحالة عنده التنفس، يتنفس ويقطع ويتنفس ويقطع. تخلعت عليه، جبتو les urgences. البحث. الشرطة في ديك الليلة انتقلوا لعين المكان ومشاو الديور ديال دوك جوج ولاد، دقوا عليهم وخرجوهم، خرجوهم وقال لهم تمشيو معنا الديمومه. داهم la permanence. بعد الجثة تم ايداعها بالمركز ديال التشريح، الجثة مشات للتشريح. الوالدين ديالو تعلموا، نظفوا في ذاك الليل والغوات والنديب وكذا، والعائلة واحد المهرجان كما تيقول لي الضابط، واحد المهرجان وقع تما في ذاك الليلة على ذاك الشاب، لان سمعوه مات، كانت مفاجاة كبيرة. وثانيا دوك جوج صحابو اللي ساكنين بجنبو داهم البوليس، وبقات ديك la propagande مطلوقه ديال قتلوه قتلوه قتلوه، لا قتلوه، داو صحابو قتلوه. تعطيك الهضرة، الناس يخرجوا الهضرة قبل الوقت. داو السيد باش يدير l'autopsie بعد مع السيد الوكيل العام، قال لهم ديو يديروا l'autopsie. وداو الدراري بجوج، الدراري بجوج تيقولوا في الهضرة، تيقولوا ودي حنا في الخارج وجينا جميع. هو جاب واحد القرعة ويسكي كان جابها معاه من برا، وقالنا راه عندي في الدار، قلنا نجيبها، ولكن جا شارب شويه، جا شارب شوية وجا عندنا للدار. اذا هو فين شرب؟ هنا غنشوفوا فين شرب هو قبل ما يجي عندهم حسب البحث. مشاو البوليس بحثوا، شوفوا فين شرب قبل، تلقاو بانه شرب في دارهم. باهم سمح للبوليس باش يدخلوا لان الليل، سمح لهم باش يدخلوا لدارو وباش يدخلوا البيت ديال ولدو. لقاو تما واحد المجموعة ديال الجهة ديال البيره خاويه، واحد اربعة ولا خمسة قراي خاويين ديال الشراب محطوطين تما. هزوهم البوليس، هزوهم وقالوا الدري القرعة اللي شربتو فين هي؟ قال لي ودي راه رميناها في البلاصة فين بقينا. مشاو البلاصة فين بقاو تما وجابوا القرعة فيها شي قطيره لتحت، ولكن هذيك القطيره مهمة بالنسبة للبحث، ربما يكون ذاك المادة مسمومة اثرت عليه هو، او هو allergique ليها، عنده حساسية ليها. يمكن هو ربما القرعة الا شرب في الدار فيهم شي حاجة او الماكلة اللي كلا في الدار، mais خصهم يبقاو في الحز. جمعوا داك القراعي وداو الدراري بجوج، الدراري بجوج بحثوا معاهم، الهضرة ديالهم مقاده كما قلت لكم، تيعاودوا هضره واحده. علموا السيد الوكيل العام، قال نديرهم تحت الحراسة النظرية. اول حراسة النظرية لانهم ولكن كانوا شهود في الجنايه، شهود في الجناية. هنا تنذكر ضباط الشرطة القضائيه، الشاهد في جنايه. وهنا ما تنبغي شيء نبقى نهضر بحال زعما شي واحد تعرف القانون شي واحد، لا، غير نقيطات تعلمناهم من ناس اخرين ولو وتعلمناهم من القانون. ولو يكون اذا كان الشاهد في جناية ما عندوش ضمانه حضور، او انت تطلع بان خصو يبقى تحت يدك، يدات الحراسة النظرية على الاقل. اذا ما قالكش الوكيل خليه تحت المراقبة تما في مكتب تتكملوا معاه. ولكن هما كانوا في حاله سكر، السكر يبيح ضباط الشرطة القضائية ديك الساعة باش يديروا في الحراسة النظرية. داروهم بجوج في الحراسة النظرية حتى يطلع النهار كما تنقولوا الصباح. هزوا لك قريعات، تصنتوا في ديك الليلة الاخ ديالو الهضرة ديالو اش تيقول، تصنتوا لصاحب خوه تيقول انا اللي هزيته بالسيارة كذا كذا كذا. ومن حقه يهزو بالسيارة، لان الانسان اللي كان في حاله خطر نقلو باش ما كان. ماشي شي واحد تيكون مثلا شي واحد تيموت في الزنقة ولا هذا، شي واحد يقول لك ولا اخويا ما نهزوش طوموبيلتي يموت لي، غيقولوا لي شكون اللي قال لك هزو. لا لا لا، هذه الهضرة ديال بكري ما تبقاش تاخذوها، هذه الهضرة هذه تبقاو تاخذوها. الواحد كان في واحد الخطر وتشوف سيد في خطر عنده واحد l'hémorragie من العروق ديالو ولا الدم هابط من ودنو ولا شي حاجة في خطر، هزو باش ما لقيتي ودير les urgences، ما تخافش ما تخافش. ماشي ولا خويا تجي l'ambulance ويقول لك شكون اللي قال لك هزو ونولي انا غادي فيها ويموت ليا. الهضرة ديال ديك الخوافه. ما الانسان اللي كان ولكن داروا لك عدم مد يد لشخص في حاله خطر، يلا ما قديتي ما مديتيش لواحد يد المساعدة وفي حاله خطر، ما شتيهاش. اذا كان واحد في حاله خطر نزيد ونساعد وندير ما هو واجب، ولكن نحافظ على الاثار ديال الجريمة ونحافظ على داك الشيء. ولكن تشوف بنادم تيموت نعتقوه بواحد السيارة، ذاك الدري يعتقوه من حقه يعتقوه ودار غير الواجب ديالو. على اي بدا البحث مع دوك الدراري في الصباح، بدا البحث معاهم دقه دقه، من جيتو فين كنتو، اشنو كليتو، منين دزتو، من دخل الدار فين كنتو. بقاو معاهم حتى جاو بهم حتى الحيط، جلسنا فوق الحيط. بقى هذا تيكب تيكب ليه تيكب ليا تيكب ليه تيكب ليه تيكب ليه. هذا حنا كنا تنهضروا تنضحكوا بجوج، هذا كان شوية زايد في الشراب ما تيهضرش معنا، يلاه تيشد داك الكاس والغرو تيشرب وتيتكى على الحيط، كان زايد في الشراب. خليناه عارفين شوية تيبغي يشرب بزاف وزاد فيه هذيك الليلة زاد فيه شويه. تيقولوا لازم التراكتور وقف، عيطنا عليه تنضحكوا معاه، قال لي هو اجي العروبي. جا هبط قال لي انا عروبي، بقات لا انا عروبي دوي انا عرفت، وما تضربش اصاحبي وما تضربش. وعاودوا لك la scène، بقى تيقجم هكا تيوريك عليك، جلس الله، جلس جلس، انا عروبي. حيت الاخر شوية تعرفوا الدراري تيكونوا صحاح، ديما تيبغيو شوية المبارزه، تيبغيو شوية الشميات، تيبغيو شوية ديال شد ديك الطرابيز، تيبغيو شوية كما تنقولوا بالدارجه. قال لهم شاف حاله. هادشي اللي وقع. هنا بقات القضية تشريح طبي، التشريح الطبي. الوكيل العام طلب باش يكون واحد التشريح طبي دقيق، تيقولوا بانه السلعة الطبيب الشرعي هو اللي خص يكون، هذا بحث دقيق، ما يمكنش هذا الشيء يكون هكا. واش شرب قتلو؟ واش كلا شي حاجة مسمومه؟ واش في التشريح الطبي تيلقاو بان هذاك الدري كان عنده بحال نقولوا cirrhose de foie، عنده الكبده ديالو مريضه، ولا تعرفوا هذا الامر الاطباء هذا ال cirrhose. ومتى تمرض الكبده؟ بكثرة الخمر. الناس يشربوا بزاف وكانت تجي مريض الشراب، الله يحفظ. والناس اللي تيشربوا بزاف تمشي لهم الكبده، الكبده تيولي فيها des boules، الكبده تيولوا فيها واحد الوتسيسات اللي بغينا نقولوا تيعمروا من الداخل، تيعمروا بحال تيعمروا ب l'alcool وداك الشيء تيعمروا. انا ماشي طبيب، ولكن كما شرح لي الطبيب من قلت لي هذه القضيه، تيشرح لي القضية دي، تيوقعوا des boules بحال الكويرات تيخرجوا في الكبده. الناس اللي تيشربوا بزاف، لان الكبده تاكل العصا. هما الكحول، الله يعفو عليهم، اللي تيشربوا بزاف ومبليين بالخمر، الكبده هي تاتاكي الاول، تاخذ العصا الاولى. تبين بانه هذوك الكبده، هذوك les boules اللي عندها مفرقعين، شي ثلاثة محلولين لداخل، مشرقين لداخل. الطبيب تيقول هادو ما يمكنش يوقع هادشي الا لك شي ضغط وقع عليه او واحد الوقت ما قدش يتنفس، وقع عليه خنق، اختناق، او لا شي ضغط وقع عليه، او شي واحد طلع فوقه، طلع على رجليه، على صدرو، او لا كذا ولا كذا. هما قابل باش هما راه على سبه، ولكن خصك شي حاجة صحيحه تنزل على السيد ولا كذا ولا هذا ولا هذا ويموت. انا تعرف واحد السيد كان سكير، الله يرحمه، كان سكير وكان في الحمام، حمام بلدي حاشاكم، وذاك الكسال، وتعرف هذاك الكسال مسكين، هذاك الكسال بقى تيكسلو بالجهد، تيكسلو، تيجبد، هو يموت. مات السيد. ولما داو l'autopsie لقاو الكبده بانه تحلوا ليه هذوك مع ذاك الضغط. الشيء اللي وقع لهذا الولد، لما كان تيضحك معاه وتنزل عليه، ولا اخر رقيق ولا اخر تيبط عليه وتيضحك معاه وكذا وكذا، وقع عليه ضغط وتوقع عليه hémorragie في الكبده. الاخرين قالوا ودي حتى شي واحد ما ضغط عليه ولا شي حاجه، الا هذا كان نشدوه، بقى تيدير ليه هكا، ولما خلاه ساكت، خلاه بقاش يهضر معنا كاع. اذا هنا بقات الامر، بقينا الدري داك الفلاح اللي جاب التراكتور فين هو؟ مشاو عنده لدارهم ما لقاوش. قالت لهم مشى عند اختو. مشاو لعند دار اختو، قال لهم لا، راه دا ال sac ديالو هزو ومشى هو ولد اختو وما سيق اخبار. البوليس هنا قالوا لك ما هذاك حالها، وهذا عايق راسو واش دار، وراه سالت، راه سالت. عيطوا على باه، قال لي ولدك واش ما يخدمش ولا؟ قال لي اودي هذه يومين انا عاطي عليه. قال لي انا ما غنخدمش، با راه غنسافر انا بولد اختي. في غير سافر هو ولد اختو. قال لي اخويا اتصلوا بهذا الدري خصو يجي. الدري كان مشى للشمال هو ولد اختو، عيطوا عليه جا، ولكن ديك 24 ساعة ولا 48 ساعة ما كانش حاضر، وتيقلبوا عليه، بان بحال هرب ولا كلشي متجه ليه، ها هو ما هو دار، راه هرب، ما دار هرب. الدري جا الولد، قال لهم اش كاين؟ قالوا لي شنو كاين؟ قال لهم ودي انايا راه صديقي وصاحبي وقريت معاه، هو حومتي، وذاك النهار ضحكت معاه وبقيت تنهبط عليه هكا وتندير ليه وتنفعل ليه وتندبز انا وياه بالضحك، وهو تيدفعني، وخليته متكي ومشيت في حالاتي مع صحابه وسلمت لهم بسلامه بسلامه وزدت. ورينا كيفاش درتي ليه. حنا ولينا في اعاده تمثيل الجريمه، هي ولات جريمه. ولينا كيفاش درتي ليه. رجعوا في كل واحد فيكم يرجع في بلاصتو. انت رجع هنايا فوق الحيط، رجع انت، جلس انت. جابوا واحد مثلوا به ذاك الشخص الضحيه، جلس فوق هذا، يلا وانا كيف درت ليه هكا، زيد زيد، وهبطت عليه هكا، تندير ليه هكا. صافي، هي هذيك اللي قال الطبيب. قال الطبيب شي واحد وقع لي شي ضغط قوي كذا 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 كذا. تقدموا كل شيء المحكمة ثلاثه. شوف فين ولينا. تقدموا الجنايات، بقاو عند قضية التحقيق، دوزوا عام في التحقيق، عام في التحقيق، محامي من محامي كذا، عاودوا مشاو عاودوا ذاك التشريح الطبي، عاودوا صيفطوا شي عينات للدار البيضاء، جاو دوك العينات كذا كذا، تاكدوا بانه كان هناك ضغط وكان كذا كذا، شوية صداع. عام. خرجوا لك الدراري بجوج، خرجوا في حالهم صراحه. هذاك الولد خدا 4 سنين الحبس، 4 سنين، 4 سنين. انا نضحك عليه هكا كذا، ضحك، روح هذه روح، 4 سنين الحبس. ماشي القاضي غلط، ولكن القاضي تيشوف بانه سبب ديال ذاك الانفجار اللي وقع في الكبده سببه ضغط، وذاك الضغط جا من هذاك السيد، ما كانش عنده النية ذاك السيد. ايذاء، ولكن ما عندوش نيه، ما عندوش نيه اجراميه، ما عندوش نيه القتل، ما كانش عنده نيه القتل تماما، اللي هي ركن من اركان الجريمه، النيه، ما عندوش النيه. ولكن القانون تيتجبد، القانون بحال لاستيك تيتجبد وتيرجع. ما نقدروش نطعنوا في الاحكام ديال القضاء. انا ما نقدرش نطعن، وما قدش انا كقاضي ديك الساعه، انا كقاضي نقول لك هنا وصافي كنتي تضحك معاه وانا الشيطان سير في حالك. ما نقدش، كاين عائلة الطرف الاخر، محامين ديال العائلات، كاين بزاف ديال الحوايج. قتلوه وطلقوه، بواحد عنده فلوس، كذا كذا، وقفوا معاه. لا، اللهم داز واحد المصر لا ضر ولا ضرار، وعطاه 4 سنين ديال الحبس. ضاع داك الوليد، ضاعوا دوك الدراري اللي دوزوا عام ديال الحبس، ما عرفوا شنو هو الحبس. هما دراري طلبه، ناس من عائلة ميسوره، مربيين مزيان. ضاع داك الوليد الله يرحمه، اللي ربما كان غداك داك الشباب ديالو، داك الصغر ديالو، داك وباقي شاب تيشرب، ربما كثر شي شوية في الشراب ولا كذا، حتى مرتي الكبده، ربما جاب ديك العادة من برا، كما الناس تيجيبوها من برا بزاف. مشى في هذاك الفلاح مسكين جاي يضحك، هو ندم. شنو السبب في هذا الشيء؟ في الاساس هو سبب الخمر، في الاساس هو سبب الخمر، ولكن داك اللعب الباسل هو اللي تيوقع فيه القتل الخطا. ديك جبد لي جبد لي كاجي قجم هنا، ريح الارض كذا، طا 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 طا، وداك شي واحد تيكون صحيح، شي واحد يضمو عنده، شي واحد تيلوي شي واحد يدو. انا واحد النهار وخويا على ولد اختي صغير، خويا تيعلم ولد اختي، تيقول اجي نعلمك كيفاش تبقى تدافع على راسك. هو شدو قال له يدق له، هو يرسي يدو. ذاك اللعب القبيح، ذاك اللعب الباسل، ذاك اللعب عندنا ما نديرو به اللي فيه، لانه شحال من مرة تلقى شي وحدين تيضحكوا بعضياتهم، او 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 تيضحكوا شي شويه، تيدخلوا معقول شويه، تبقاو يدابزوا وتيديروا مشاكل. القصة الثانيه، واحد الدراري في collège تيلعبوا basket في ال collège. اذا كيما نقولوا اعدادية دابا ولا كذا ولا كذا. انا باقي عندي ديك الثقافة ديال بكري والاسماء ديال بكري، حيت انا من بكري. العفو. هاد الدراري تيلعبوا ال basket، واحد الدري dribbleur تيلعب ال basket مزيان، كانت في قسم مع قسم. واحد الدري تيلعب ال basket مزيان. الوقت اللي كان ال basket في المدارس، الوقت اللي كانت الرياضة المدرسية مشهوره، الوقت اللي كان في كل مدرسه فريق ديال الكره وفريق ديال ال basket، او تلقى حنا كما كنا عندنا واحد الفريق ديال ريغبي في collège بن عباد، كان فريق ديال ريغبي. كانت الرياضة المدرسية بكري، كانت الرياضة المدرسيه. كون بقات الرياضة المدرسية من ذاك الوقت لدابا، وكون كانوا في المدارس الان عندنا الرياضة المدرسيه، وكون كانوا في الجامعات الان عندنا في الجامعات فريق كره القدم ديال جامعه ابن طفيل في قنيطره، فريق كره القدم ديال جامعه فاس، فريق كرة ديال مراكش، وفريق ال basket وكذا، كون حنا تنديو احسن ميداليات ذهبية في العالم. للاسف توارثوا علينا واحد الحكومات لا يحبون الرياضه، جاونا واحد الحكومات ما تيبغوش الرياضه. كل ما جاب الله في عهد سيدنا محمد السادس دفع شوية بالرياضه، كون رحنا والو، حتى حاجة حتى حاجه. ندوزو للموضوع ديالنا. كانوا ديك الساعة تيلعبوا ال basket، هذاك الدري dribbleur تيلعب مزيان، تيلعب مزيان ال basket. جا عنده واحد الولد تيجري تيجري، نسميوه عبد العالي. جا داك الدري عبد العالي تيجري، هذاك عبد العالي هو اللي كان شادو. كما تنقولوا حنا اللعابه ديال الكره 11 شادين 11، هذا arrière gauche شادو، هذا défenseur شاد défenseur. Bon، هذاك الدري كان dribbleur، هذاك الدري هو تيعرف يلعب، كانوا عطاوه ليه يشدو. واحد الوقت هذاك دريبلاه وداز، دار ليه واحد اللعبة وداز هرب، وكانت لعبه صفقوا عليه ذاك الجمهور اللي كان تما في عين المكان. هذاك سبعو باش ياخذ ليه الكره، عاوتاني دريبلاه، هذاك الاخر دار ليه ضربو هنا بيدو. كانت ديك الضربة يمكن عفويه، كانت ديك الضربة بحال ما رضاش داكشي دار ليه، هو يدير لها كضربو هنا. الاخر طلق الكره، قال له ما تضربنيش، ما تضربنيش ازيد، ما تضربنيش. قال لي ما ضربتكش، قال لي ضربتيني، ما تضربنيش، ما لعبش انا كاع. الاخر شد في ودنيه وخرج، قال ليه الدري، قال لهم والله ما نلعب معاه. هو يخرج في حالته، مشى ليه لواحد البلاصة فيها ال gazon، هو ريح. وحدين دخلوا لعاب اخر بقاو تيلعبوا. هذاك شي شوية تكا على ال gazon، تكا حط راسو هكا وتكا، الشمس كاينه وال gazon، نعس تما وصافي، تكا الدري تما. سالوا الاخرين ذاك اللعب وداك الشيء وهذا، جاو شي صحابو باش يقولوا نوض يلاه نمشيو، ما السيد ما تينوضش. تينوضو هكا تيطيح راسو، تينوضو تيطيح راسو. جا داك المسؤول، عيطوا عليه ذاك ال moniteur ديال الرياضه، قال له جي تشوفوه. هزوه، قال عيطوا l'ambulance. هزوه داوه ب l'ambulance، سيارة اسعاف، داوه المستعجلات. قلبوا الدري، الدري دخل حالة اغماء، دخل في كوما، بقاش تيهضر ذاك الدري. على سكانير مشاو تيجريو. الراديو سكانير فهي ما تفهم هنا، تيلقاو هاد la ruche. اسمع اش نقول لكم، هاد la ruche هادي تتسمى la ruche عندنا بحال الجبح ديال الودن، تنقولوا حنا في العامية بالجداره. هاد الجداره تتشوفوا les boxeurs الملاكمين تيديروا هكا، الملاكم ديما هاد اليدين تيكونوا على هكا، تيكونوا هادو رادين بالهم الضلوع bien sûr هكا باش الضلوع ما يضربوش، ولكن هادو تيدير لان واخا تجي ضربه من هنا ما تتاثرش اللي تتاثر على هنا، تيخافوا من الضربة ديال هنا لان الضربة ديال هنا خطيره، الضربة ديال هنا قاتله، الضربة ديال هنا هذا المدار ديال الودن قاتله. هذاك الدري ما كان ضربوه ضربوه هنا، لما مشاو لقاو عنده هذا العظم هنا، شق في العظم، شق في العظم ديال la ruche ودار لي hémorragie interne. ما ان كانت واحد الضربة كما قلت لكم كانت هكا، ما كانتش هكا ضربوا، كانت هكا. ايمن شافوه هرب بالكرة يضربوا هنا بيدو بهادي، يمكن كانت ضربه قوية، وقع شق في العظم. والغريب ان من الدراري اللي مشاو نوضوا في ال gazon هو هذاك، قال لي واحد سير سير صاحبي نوضو، سير تصالح معاه، وغادي عنده انا قاعد معك صاحبي وانت تتقلق على والو. وهذاك اللي غينوضو هو اللي شاف بان صاحبه راه ما ناضش، راه كوما. هنا دخلوا البوليس لما وصلوا تما وداروا لي راديو داكشي. هذاك الولد بقى واحد 4 السوايع ومات، مات. هنا كارثه، جاو البوليس ودخلوا وبدا البحث كيفاش وقع. تيجيبوا اللي كانوا تيلعبوا معاه وداك الشيء، اخر ما تيقولوا اثناء اللعب هذاك دريبلا وعاود دريبلا، الاخر كان غادي هو يضربوا بهذه هكا. عرفت توقع حتى في الكره، شحال من واحد تيدرب تياخذ عليها افيرتيسمون ولا ياخذ عليها انذار ورقة صفراء ولا شي حاجه، غير يضربها هكا برجليه كانتقام او باش يعرقل ليه السير ديال الجري ديالو ولا هذا ولا هذا. وكوقع هذاك الدري مات، هذاك الدري جا ولا تقول علاش ضربتيه؟ ودير ماشي ضربته ولا دريبلا، كان غادي درت ليه هكا، ما رضيتش درت ليه هكا وصافي قصتو هنايا. شوف حركة بسيطة سبات لذاك الدري واحد fracture في العظم هنا، سبات ليه hémorragie داخل في الراس، مات الدري. وكما وقع ذاك السيد وقال هذا، عطوه 4 سنين ديال الحبس، 4 سنين. واش كان في نيتو غيقتل؟ واش كان في نيتو غير تيتخاصم ولا تيدبس؟ واش كان في نيتو تيتصالح مع ذاك السيد؟ ما كان في نيتو والو، حركة خرجات عفويه، boum خرجات، سبات في القتل، سبات في القتل ديال ذاك الولد وخدا الاخر 4 سنين. والغريب كما قال لي ذاك السيد، قال لي كاع بقاو تيديروا ال basket من ديك المره. حنا اي حاجة تبدا تتاثر علينا، راه منعوا هادي، منعوا هادي، منعوا هادي، راه كذا كذا، طاح واحد الدري هما يمنعوا داك الشيء، راه كان تيحلوا واحد الباب تيدخلوا منه الناس، واحد ما تسد على واحد برا هما يمنعوه. حنا كاين شي انسان، كاين شي مسؤولين عندهم افكار ديال المنع، تيلقاو غير السبه باش يمنعوا شي حاجه، غير تدخل شي حاجة تمنعات، كاين شي غير تيلقاو صافي منعوا داك الشيء، صافي من اليوم ما يبقى يجي شي واحد تما. انت قالوا لك بانه هذيك المدرسة وقفوا ال basket لان واحد ضرب واحد، واحد صافي ماشي يكملوا يقولوا هذه حادثه دازت، لا ما كملوهاش للاسف. واحد الاخ كان moteur sport، مدرب رياضه، مات ليه مو، مات ليه باه، وبقات عنده اخته مهنيه، عنده واحد المهنة تخدمها، وعنده واحد الاخ ديالو صغير. هذاك الاخ ديالو الصغير عنده شي 15 عام، خوه تيخدم عليهم، اختو تتعاونهم، تتخدم عليهم، تتخدم عليه هذاك الدري، والدري عايش مزيان. ولكن داك الدري ما بقاش عنده الحصارات كما غيقول، الفنانات ما بقاوش عنده، ما بقاش عنده اللي غيقابلو، ما بقاش عنده اللي غيتبعو. واخا ديك اختو تجي تتبعو القراية مرة، خوتي تتبعو شوية القرايه، ولكن ماشي تتبع معنى الكلمه. هذاك الدري الحالف لقى الحريه، قاموا الله يرحمها وبا الله يرحمه، لقى الحريه، لقى الحريه، بقى تيمشي مع شي دراري من الحارفين. هذوك الدراري سبوا ليه ما بقاش يمشي للمدرسه، حيت واحد النهار تفقدوا هذاك الاخ ديالو، مشى يسول عليه في المدرسه، قال له هذاك راه كاع ما تيجي، ما بقاش تيجي كاع. خو جا تيخاصم عليه، ضربوه، هذا كذا هذا، والله ما تقرا كذا، ندبروك في شي خدمه، ندبروك في هذه. الدري صافي نحاف نحاف، ما بقاش عواج في الزنقة صحابو، الزنقة صحابو كذا كذا. لما دار واحد قرب 16 عام داز المجال اخر، ولا تيدير المخدرات، والمخدرات اللي تيدير المعجون. كان واحد خينا تيصاوب المعجون وتيبيعو، الحمد لله ما بقاوش دوك مالين المعجون، دوك مالين المعجون كانوا حمقوا عباد الله، شحال من واحد حمقوا دوك مالين المعجون. خصو بالكم من هذا المخدر اللي هو سميتو المعجون، راه كان المعجون تيديروا العائلات كبار وتقليديين في المغرب، وتيديروا بواحد الطريقة تقليدية وبواحد المواد صحية وكذا كذا كذا، وتيضحكوا به بعض المرات. وكاين شي وحدين تيديروا شي معجون. وتيبيعوه. ربما كاين دابا شي وحدين قليل في المغرب، الحمد لله ما بقاوش بزاف، ما بقاوش بزاف، ما بقيتش نسمعهم ولا تيبيعوا المعجون، لانه حمقوا شحال ديال الدراري. تيمشي تياخذ المعجون، تيشدها، تيعطيها ليه ب2 درهم ولا 3 درهم، تياكلها، تيشرب مع اتاي، الدري تيطير تيطير، ما تيبقاش عقله هو هذاك. وانا كليت المعجون بكري في صغري، كليت المعجون، كليت المعجون واحد النهار وكان رمضان. تعرف رمضان هو فين تيتحرك هذا المعجون هذا كذا. الناس ديال مراكش تعرفوا هذا الشيء، والناس التقليديين ديال فاس وديال الصويره تعرفوا هذا الشيء ديال علاقة المعجون برمضان. تنحيي بانا وتنحيي مجموعة بانا وتنحيي الناس كلهم ديال مراكش والصديق ديالي ايكو وجميع الاخوان هناك. كليت المعجون، حنا باقيين صغار، ومشيت للسينما وكان واحد فيلم ديال دراكيلا. ودراكيلا تتعرفوه بكري شحال كان تيأثر علينا وشحال كان تيخلعنا ذاك دراكيلا. وخرجت من السينما وانا واكل المعجون، وبقيت جاي في الليل في الدار، كلشي تيخلعني. شي واحد وقف ليه، هو ما وقف حتى حاجه، هذيك الشجرة تنشوفها تتحرك. هذا انا خلي بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقلت لكم واحد المره، ومن قربت حدا دارنا شفت واحد القطة واقفة في الباب، فكرت الخوف ما قديتش نقرب للقطه، ما قديتش نقرب لها. تدي سيري، وهربان منها، سيري. شو بديت تشير بحجر على الدار، شو بقيت نعيط: امي، والده، الوالده. وتحل لي الوالده، قالت لي: مالك؟ وانا بعيد، مالك؟ قلت لها: حلوا الباب. قالت لي: كيفاش تقول لنا حلوا الباب وانت بعيد منا 100 متر؟ تدخل لداركم، مالك انت؟ ما عينيك ديال هكا. قلت لها: والو. والوالدة هزت ديك القطة في يديها، قلت لها: ديال من هذه؟ قالت لي: ديال اختك راه جابتها. قلت لها: ديال اختي. قالت لي: مالك انت؟ واش انت محشش؟ قالت لي: محشش مع هذا. خفت تقول الوالدة محشش، خليو دار بويا. قلت لها: واش محشش انايا؟ قالت لي: ماك بعد من هي. وبقات لي كله وحنا تنتسحروا تدير فيها، تقول لي: انت مالك؟ تقول لها: والو. وانت مالك؟ واش خايف من الموت؟ نقول لها: والو حتى حاجه. ويلي مال هذا؟ مال عينيك؟ وحصلت ديك الليلة هذيك وندمت، والليل كله وانا في الاحلام ديك الليله، اقسم بالله الليل كله وانا في الاشباح. وفقت كاع في ذاك البيت وبقيت جالس، خفت تحسب شي حد حدايا، تحس شحال نو تيهبل وتيحمق. هاد الدري هاد الصغير اللي قلت لكم مشى ولا تيشري المعجون، خو عرفوا بانه ولا تيشري المعجون ولا تيدير المعجون. شوية شوية زاد الامر، ولا تيهز حوايج تيبيعهم ديال خوه. خو عاقبو شحال من مرة على الحوايج اللي تيبيع، دار معاه باش يعطيه في النهار 10 دراهم في النهار، وما بقاش يهز الحوايج. الحل اللي لقاو معاه، خو راه في شغلو واختو في شغلو، واش غيديروا معاه؟ بقاو تابعين له. في الاخر اضطر واحد النهار ناض خوه شرا واحد الصمته غالية ديال الرياضه، ناض شدها باعها. خو قلب عليها ما لقاهاش، قال لي: فينها؟ قال لي: ما ديتهاش، ولكن لقى عنده واحد الولد في واحد la salle. قال لي: شكون اللي باعك؟ قال لي: خوك باع ليا. جا للدار، مشى حل المشكل ديال السنطر، دار مولاها ورد ليه، قال لي: باع ليا ب 20 درهم، خدام من عنده، هي غاليه. وجا للدار لقى خوه، لقى خوه عاوتاني حالته محشش. علاش بعتي السنطه؟ علاش بعتي السنطه؟ علاش بعتي؟ علاش بعتي؟ هو يطرشو طرشو ودخلوا لواحد البيت. تتقول اختو: طرشو وطاح، طرشو حتى طاح ودخل لواحد البيت. قال لها: جلسي، ما يتعشى ما ياكلوني، وخليه تما. وسد عليه ومشى ناعس. اختو بقى فيها الحال، دات ليه العشاء ديالو، دخلاتو ليه، لقاتو مجبد ناعس. الصباح ناضوا باش يشوفوا، لقاو العشاء باقي محطوط، داكشي ديالو محطوط، هو جالس بحوايجو بسبرديلتو. فيقوه ما فاقش، مات مات. دخلوا البوليس، دخلوا البوليس وبدا البحث كيفاش مات، وداو الطب الشرعي. في الطب الشرعي تلقى عنده واحد hémorragie من الداخل في الراس هنا، hémorragie. خوه تيقول: انا طرشتو طرشتو وطاح، ربما خو رياضي قوي. اختو تقول: ايه، طرشو ودخلوا للبيت، طرشو وطاح ونوض هزو دخلوا للبيت وسد عليه. طيب تيقول خدا ضربه، ضربه هي سبت لي hémorragie داخل في الراس. ضربه ديال من؟ ديال خوه. اش غنقولوا هنايا؟ اش غنقولوا؟ خوه ضربوه هو اللي سبب لي في الموت لان عندي hémorragie. حنا في التربية ديالنا للاسف بعض العائلات هكا ديال بعض الاباء، الام تتشكي بالولد: شوف هذاك راه دار ودار. ما تيقولش لي: اجي جلس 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 جلس، ريح الله تريح، قول لي كذا كذا كذا. بزاف ناس ما عارفينش وما واعيينش، تلقاهم غير الام تتشكي ولا شي حاجة دار الدري: اسمعاه، غادي نوض لبوك ولا تنوض واحد الزروطه دير كذا كذا، surtout في البوادي. انا عشت في الباديه، تعرف هذا الشيء. في البادية اقل حاجة يدير الدري: امريكا ها مالك كسر ولا شي شي حاجه، مالك؟ العنف، اي حاجة غلطه يقوم بها الدري تتلقى العنف. التربية بالعنف، المقابل ديالها هي العنف. راه ديال والدي، راه ديال هنا، غنوري والدي كذا كذا كذا، راه البو ويعطيه طف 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 طف. شحال المشاكل وقعوا. هاد الدري ضرب خوه، هذيك الضربة خرجت عليه ب 10 سنين ديال الحبس، 10 سنين. قد ديك البنت مسكينه بوحدها خدام الخدمة ديالها تستنى لك يخرج من الحبس، عطاو 10 سنين. يقول 10 سنين قتل عمد دون نية إحداثه، 10 سنين. شوف هاد الضربات كيفاش تيخرجوا. شوف هاد الناس ما عندهمش نيه اجراميه، ما عندهمش، ولكن شي حوايج بساط تيسبوا في الحبس، تسبوا في المشاكل. انا ماشي تنخلعكم، ولكن تنقول لكم ردوا بالكم. واحد الاب ولدو تيتفرج في التلفزيون في الدار، ايام اللي كان داك التلفزيون ديال الصندوق، وكان حاط رجليه على واحد الطابله ديال التلفزيون، اي تلفزيون فوق واحد الطابله صغيرة ديال اربعة رجلين محطوط، والدري جالس على واحد الكرسي وتيلعب هكا كما تندير انا تيتفرج. واحد الوقت دفع الطابله، ديك الطابله كانت راشيه، طاح التلفزيون، طاح التلفزيون. خرج شاف التلفزيون طيح. لما طيح التلفزيون، بحال حادثه تسير، واش كاين شي واحد تيدير حادثه تسير في الزنقة بالعاني؟ من تينزلوا الناس مقلقين على حادثه تسير، فين تشوف دير عينك قدامك وكذا وكذا. راه حتى واحد ما دار بالعاني، لا هاد مول الطوموبيل، هاد مول الطوموبيل. خصهم ينزلوا يقول السلام، لاباس، بخير، ايوا ما كاتب الله، ما كاتب الله، عندك constat نديرو constat كذا كذا، صافي. وتتلقاهم تيتخاصموا في الزنقه، اصاحبي ما تشوفش، ودوبلتي لي دير بشويه، وانتم تبغوا تطيروا الغوات. هذاك الاب شاف الدري ولده طيح التلفزيون، ما هضرش معاه، لانه قال لي مالك؟ قال لي برا الطابله راه نقصتها ويا راشيه وكذا كذا. كان يوقف التلفزيون، باه ضربو الودنو، فرع عليه ال tympan ديال الودن متصفقه. بقى داك الدري تيمشي للبحر ما تيعومش في الصيف وما تيعومش، تيحضر الدري حوايجهم، محروم من الماء. ولا دخل الماء تيدخل حد هنا، ورد بالو يدخل ليه الماء لودنيه، ساد ودنيه ودير ليك على ودنيه، تيدخل غير شوية ورجع. ولا داز الماء لودنيه تيتعذب داك الدري، خصو les urgences. ومشات ليه ديك الودن بالطرشه عطاها لذاك الاب. كون غير قصيم. قال لي مالك، كيفاش وقع؟ قال لي طاح الطابله، شوف الطابله واش غاشيه، حكا نسمع خرج، نقول نشوف واش باقي خدام، وبقى تثبت راسك شويه. بقى هذا ما كانش الدري دار بالعاني. شوف هاد الضربات بساط كما تنقول لكم اش تيديروا. شوف شي حاجه، شوف العنف، غير شي عنف في الضحك ولا عنف في غير الضحك، واحد يتجنبوا، تجنب العنف، راه تيدير مشاكل، تيدير مشاكل مشاكل. surtout هنا غنخرج على الهضرة وندوز للاباء. ردوا بالكم في التربية اللي هي مبنية على العنف مع ولادكم، ماشي تبني غير على العنف. ماشي تجي عندك المراة عندك، غتجي عندك، شوف هذاك راه قلت لي تسخر، قال لي لا ما غنتسخرش. قلت لي سير تسخر ليا، قال لي انا خليني نلعب مع الدراري، والله ما بغيت تسخر ليا. والاب جاي من الخدمة هايج، اجي ما بغيتش تسخر لامك، ما بغيتيش، طاف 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 طاف. الدري تيولف العنف مع باه، ولكن ذاك العنف واحد النهار تيسبب في واحد الانهيار تسمى l'effondrement. l'effondrement بحال الثلج طاح. واحد النهار تيبقى يضرب ذاك الدري، والدري تيقول طلق مني، بعد مني، بعد مني يا مولاي. تيدير على باه هكا، انه ولف مع العنف. عنف واحد النهار داك العنف تيسبب انفجار، تيقول لك جلس والديك، تقول ما بعد مني، ما تضربنيش، تقول ما تضربني، يقول له نضربك يا نضربك نضربك. صافي ما بقاتش الابوة بيناتهم بجوج. ان الاب كان باني التربية على العنف، العنف العنف. ماشي اجي ولدي جلس جلس، ولا اجي خرج معايا، اجي خرج معايا، اجي خرج معايا، مشي نضربو دورة وانا غادي نهضر معاه. حاجة نقول لكم القصة الاخرى واللي هي مؤثرة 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 بزاف، ديال واحد صديقي هو شرطي، وكان واحد الشرطي راجل واعر وراجل قاصح وراجل تعرف الحزم والعمل، والله العظيم. ومات لي المراة ديالو، ومات لي المراة ديالو باقا شوية مسكينه صغيرة الله يرحمها، وخلات لي واحد الولد، وخلات لي ذاك الولد هو تزوج واحد المراة اخرى. وذاك الولد قال ديك المراة نهار تزوجها، قال شوفي نقول لك واحد القضيه، التربية ديال الولد ديالي خليها لي انا، بقيت تدخلي في الشبوق ديالو، قرايته وداك الشيء خليه لي انا، باش ما تدخليش معاه في الصداع. وهنا كانت غلطه. كان يقول لها انت امو وانت تربيه كيما خرج من كرشك كيما كذا، وراه يتيم وراه ولدنا بجوج وتكلفي به وانا ما غنلومكش عليه وكذا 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 وربي الدري. لا، هو قال بعدي منه. الام بعدت منه، ديك الام الثانية بعدت منه وبقات تتحن عليه، بقات تتحن. ولكن باه بكثرة اللي عاش كيما عشنا حتى حنا مع الجريمة وكذا وطاطا وهادي وهادي، ولا كل حاجة تيشوف فيها جريمه، كل حاجة تيشوف فيها جريمه. بحال انا ما خرجت من الشرطة القضائية ولا فكنت في الشرطة القضائية كنصدع ولادي، فين خرجتي، فين غادي، شكون هذاك اللي معاك، فين مشيتي ليه، فين مشيتي ليه. مرضنا ديك الوسوسة ديال الجريمه، مجرم بغى يخرج، مجرم بغى يتعوج. وليت تنشم الدراري ولادي جابهم واش كما شي كارو وتنقلب. هذاك الوسواس الامني كان عنده هو هذا الوسواس هذا، وبدا محافظ هذاك ولده، اقل حاجة تنوض مع الصباط. للاسف اقل حاجه، تعطلتي فيك انت عند واحد الدرس، سميتو فين ساكن، يلا معايا وري ليا، يلا كذا كذا، شكون اللي تمشي معاك كذا. الدري ولا تيخاف من باه ولا تيحط كل حاجة مسكين. والام هذيك الام ديك المراة الجله كانت تدافع عليه تدافع عليه تدافع عليه. واحد الوقت كانت واحد الاحتفال في المدينة والدري تعطل. وباه جا قال له فين هو؟ قال لي باقي ما جاش، طاح الليل. فين هو؟ كان البرد البرد البرد، الموت ديال البرد، الموت. قال لي فين هو؟ قال لي ما جاش. والدري، المراة تقول سمعت الدروج وحلت الباب، لقات الدري. قالت لي بلاتي، سمعت نسبوه دخلوا للبيت وتسنتو. قالت لي بلاتي، الدري جالس في الدروج. وباه عرف بان الدري الدروج، قال له والله ويدخل عليا تنقتلو، والله اليوم تنقتلو باه، نقتلو نقتلو، ما يبقاش عندي شي عليا، يعطيني جبرتي ساعه. تنقول لي ما دريش، والدري صغير وتسمع ذاك الغوات. وحلف هو ذاك الدري والله لا بات، سير مشي شوف فين يبات، مشى عندك اللي كان عنده وسد الباب وتكى. ذاك الراجل تكى لانه كان راجل معصب. والدري فين بات؟ بات في الدروج، في الدروج ديال هنا، الدروج ديال la musique. ودوك الدروج انا شايفهم والله ديال la musique. وبات داك الدري مسكين صغير على الدروج. والصباح ناض باه، وباه تيمشي للفجر، مشى للفجر وهبط مع الدروج، الجامع حداه، هو لقى الدري ناعس. هو ينوضو لقاه ميت. L'autopsie عطاه بانه البرد باش مات. شوف التربية اللي فيها العنف اش تعطي، شوف التربية اللي مقرونة بالعنف راه ما تعطي غير العنف، وهذا نوع من العنف، من قلتي راه عنفتيه. وبقى ذاك الاب مسكين، المراة عاد ماتت والدري مات، وبقى ما بين الحيص والبيص والمحكمه، وطلع هبط. جاب الله خرج ليه طريفه، كانش عنده نيه ديال يقتل، ولكن ولا واحد الراجل بيناتنا صامت، بعد ما كان ضحك، تيضحك معنا ويهضر معنا ويتكلم، ولا تيطلب غير الموت وما تيبغيش الضحك ومنعزل وشاد الجامع. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل، وهذا الشيء اللي قلت اليوم يكون منه شي افاده. والسلام عليكم ورحمة الله.